نائب الرئيس شبكة نور الأطلس للثقافة والتنمية والحكامة. حنا اختارينا هذا اليوم باش نقوموا الزيارة لدار المسنين، دايرينها في البرنامج السنوي ديالنا في البرنامج ديال الشبكة. واختارينا اليوم الجمعة حيت هو يوم عيد ديني، وجينا لهنا لهاد الناس هادو، واختار كاينين الاعضاء ديالنا والمنخرطين، ما شدينا لا traiteur لا والو، حنا الاعضاء ديالنا هما اللي دايرين داكشي النيت، وطيبنا وحاولنا باش نتقربوا لهاد الناس هادو باش نشاركوا معاهم هاد الفرحة هادي ديالهم، وقمنا بالحلاقه ديالهم والاستحمام، وحنا دابا في صدد تنوجدوا لهم الغداء، والمنخرطين ديالنا هما اللي تيطيبوه، وغادي نزيدو مور الغدا ان شاء الله نديرو واحد النشاط ترفيهي لهاد الناس هادو. هاد النشاط هذا ان شاء الله بواحد النشاط ترفيهي حوالي غادي نساليوه مع ديك 5 د العشية، وتنوجه هاد الرسالة لعدة جمعيات باش يجيو يقوموا بالزيارة لهاد دار المسنين باش يشاركوهم هاد الافراح ديالهم ويحاولوا يخرجوهم من داك الضغط اللي عليهم سكن ودوك المعاناة اللي تيعانيو. وتنشكروا السيد المدير اللي استقبلنا في هاد دار المسنين، وتنوجه الشكر للاعضاء ديال الشبكة اللي ضحاو بالمال ديالهم وبالوقت ديالهم باش يشاركوا هاد الناس هادو. وتنقول لكل شيء رمضان مبارك سعيد، وتنشكر الجميع.